بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد نبي الأمم ومن اتبع هداه ليوم الدين. بطل الأبطال بيعاقبوه. الأهلي بطل للسلة بعد مهزلة لا أخلاقية انتشرت في الملاعب المصرية، لأن رؤساء الاتحادات في مصر غير أهلاوية، يعني مش أهلاوية، يعني ده رئيس اتحاد زملكاوي، اسكندراني، اسماعيلاوي، المهم أي لعبة في مصر يشترط إن يكونش رئيسها أهلاوي. انتشر سوء الأخلاق وسوء الأدب وسوء الاحترام. العلم مسيطر على ألعاب الصالات، لكن تخيل إن دي بطولة السلة الستة على التوالي. كان زمان بيتغنوا فرق تانية للصالات، الأهلي دلوقتي بقى أصبح ملك الصالات. وياما هنشوف من رؤساء الاتحادات، لما يكون رئيس اتحاد السلة اتحاداوي ويتم الفعل السيء في الملعب قدام منه، ماذا حدث وماذا سيحدث؟ مادام الأهلي الكسبان يحدث هذه الدقة والجنان. ما حدث من لاعب الاتحاد وجماهير الاتحاد في مباراة السلة في القاهرة في ملعب وزارة الشباب والرياضة، ملعب الوزارة، ضد الأهلي، لاعبي الأهلي وجماهيرهم، أفعال يعاقب عليها القانون، ولكن من يطبق القانون؟ عندما يريد عقاب الجماهير أي نادي في مصر يعاقبوه، بس بشرط يحط الأهلي معاه، يتم عقاب جمهور الأهلي كما حدث مع الزمالك والأهلي والآن الاتحاد والأهلي. ذنب جمهور الأهلي إيه؟ جمهور محترم راح يتفرج على اللعبة الحلوة، يفوز من يفوز ويخسر من يخسر، لكن أنا رئيس اتحاد السلة اتحاداوي، هل سيعاقب اتحاد السلة لاعب الاتحاد بسبب المشكلة، وهل سيتم عقاب الجمهور؟ لو في تطبيق عدالة